السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل جاكيت. الجاكيت ده تقدري تنفذيه للاولاد او البناتي اللي بيحكمنا لنا لون الخيط بس مش اكتر. انا هوضح لكم الجاكيت ده بالتفصيل، بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير على كل فيديو عشان نقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وكمان ما تنسوش تنتسبوا معانا في القناة، وشكرا لكل اللي انتسبوا معانا. ودلوقتي هبدأ أشرح لكم طريقة عمل الجاكيت. بالنسبة للأدوات اللي هستخدمها، أنا بستخدم خيط صوف وبستخدم معاه إبرة مقاس 4 مليمتر وعلامات غرز والأزرار، وطبعا مقص وإبرة تنظيف أيا يكن ايه الأدوات بعد كده اللي هتستخدميها. اوكي، طيب بالنسبة للجاكيت ده علشان ننفذه أنا اشتغلت الكولا المربعة. طبعا انا شرحتها لكم في فيديو منفصل ليها بالتفصيل، هسيب لكم لينك الشرح بتاعها في الوصف اسفل الفيديو علشان لو حابة ان انت تنفذي الجاكيت ده لاكتر من مقاس او اكبر من مقاس. اوكي، طيب علشان وقت الفيديو، بعد ما بتعملي الكولا المربعة تمام بنبدأ نعمل ايه؟ بنبدأ نجيب علامات الغرز. تمام، ادي بيقابلنا كورنر وكورنر مقابل ليه. تمام، ببدأ ادمج الاتنين كورنر في نفس علامة واحدة، ادي واحد وادي بالشكل ده. تمام، وادي كورنر وكورنر مقابل. تمام، بدمج الاتنين كورنر في نفس علامة بالشكل ده. تمام، طيب الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نشتغل ازاي؟ طيب انا الجاكيت ده انا بشتغله من عمر من 3 شهور ل6 شهور. تمام، واللي حابه تلبسيه من عمر يوم كمان اوكي مفيش مشكله، بحيث ان هو يبقى مدفي البيبي. برتفع ب2 سلسله، هبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لعلامه الغرز. وصلت كده لعلامة الغرز، هبدأ اشتغل في الكورنر او الركن، هعمل عمود بلفة. تمام، هشيل علامة الغرز عشان متزولنيش. كل الأعمدة دي مش هشتغل فيها، هتجاهلها، هشتغل على طول على الفراغ اللي بعده بعمل فيه عمود. تمام، انتي لو بتشتغلي الجاكيت ده لعمر اكبر من كده، وليكن مثلا لعمر سنة أو سنتين أو 3 أيا يكن، لو بتشتغليه من عمر من 6 شهور لسنة بتعملي بعد عشان توصلي للكورنر التاني بعد العمود بلفة بتعملي 2 سلسلة. لو أكبر من سنة هتعملي 4 سلاسل أيا يكن، حتى لو بتشتغليه لرجالي هتعملي 4 سلاسل عشان تشتغلي للكورنر اللي بعده. ازاي بقى ال4 سلاسل؟ ادي مش انا عملت عمود بلفة، بتعملي 4 غرزة سلسلة او 2 غرزة سلسلة، 2 3 4، وبتنتقلي بتعملي عمود بلفة هنا. لكن انا علشان بشتغل لسن صغير تمام مش هعمل السلاسل دي، هشتغل على طول عمود بلفة هنا. تمام، اوكي الخطوة اللي بعد كده هبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل للفراغ ده. وصلت كده للفراغ، بدخل في الفراغ بعمل عمود
بلفة. تمام. وزي ما عملنا هنا هنعمل هنا. تمام. هشتغل في الكورنر اللي بعده على طول. احنا بنسيب الاعمدة دي ليه؟ علشان نكون فتحة الاكمام. تمام اهو. بعد كده بشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر. طيب انا كده وصلت لنهاية السطر، وزي ما واضح بالنسبة لكم كده بدأ يبان ملامح الجاكيت اهو بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ هرتفع ب2 سلسلة. اوكي. وهبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر. بس في حاجة، في خطوة هنا حابة اوضحها لكم هنشتغلها ازاي. اهو كده وصلت للجزء بتاع حردة الإبط. طيب هنا انا اشتغلت اعمدة بدون سلاسل. لو بتشتغلي سلاسل هنا زي ما وضحتلك بتعمليها ازاي السلاسل، هتشتغلي فوق كل سلسلة عمود بلفة. انما لو بتشتغلي زي ما انا شغالة كده هنبدأ على طول فوق كل عمود عمود لحد ما بنوصل لنهاية السطر بتاعنا كده. تمام. وتركزي عدد السلاسل سواء بتشتغلي 2 سلسلة او 4 سلاسل. بتركزي في عددهم علشان ما تتلخبطيش والبلوفر بتاعنا او الجاكيت بتاعنا ما يبقاش مظبوط. اهو بالشكل ده فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر. هكمل لنهاية السطر. طيب انا هنا ارتفعت بالسطر. ادي كده ملامح الجاكيت بدأت تبان معانا اكتر. طبعا كل ما بترتفعي بالاسطر كل ما الجاكيت هيبقى يبان معانا. هترتفعي بنفس الطريقة فوق كل عمود عمود لحد ما بتوصلي لنهاية السطر، وبترتفعي بالاسطر لحد ما بتوصلي لطول الجاكيت اللي انتي محتاجاه. انا هوصل لطول الجاكيت وهنرجع مع بعض نعمل الاكمام بتاعتنا ونكمل باقي الجاكيت. طيب انا كده وصلت لطول الجاكيت اللي محتاجاه وعملت كم. هنعمل مع بعض الكم التاني. اوكي. هنعمله ازاي؟ ببدأ ادخل في الغرزة ديت اللي في النص. تمام. وهبدأ ارتفع الاول، هعمل الغرزة اقفلها كده بالشكل ده، وهرتفع ب2 سلسلة بعتبرها اول عمود. بعد كده هشتغل فوق كل غرزة عمود غرزة عمود اهو. الغرزة دي كده هدخل فيها اعمل غرزة، بنفس الطريقة كده فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لل2 سلسلة الارتفاع. وصلت كده لنهاية السطر، بدخل في السلسلة رقم 2 وبقفل بمنزلقة. برتفع بعد كده ب2 سلسلة. بس حابة اوضح لك ملامح الكم بدأت تبان معانا. الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة وهبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر كده بنفس الطريقة.
انا كده وصلت لنهاية السطر وقفلت بمنزلقة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع بالاسطر لحد ما بوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه، على حسب انت بتشتغلي المقاس قد ايه. عادي جدا. بعد ما بتقفلي السطر هترتفعي ب2 سلسلة وهتبدأي تشتغلي فوق كل عمود عمود. فانا هوصل لنهاية السطر وهرتفع بالاسطر. تمام. لحد ما بوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه. وهنبدأ بعد كده الخطوة اللي بعد كده نبدأ نعمل الزونت بتاعنا. طيب انا هنا عملت الكمين. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نعمل الزونت او الطاقية اللي في الجاكيت. ببدأ بدخل في الغرزة ديت كده وبنثبت الخيط بتاعنا في الغرزة دي، اول غرزة في الطرف بتاعك. تمام. بنثبت الخيط زي ما احنا عارفين، بنجيب طرف الخيط الصغير، واي خيوط زايدة ببدأ اجيبها على السطر معايا كده، وهرتفع ب2 سلسلة. هبدأ اشتغل فوق كل عمود عمود كده. هنا عندي عمود هشتغل فوقيه. اوكي اهو بالشكل ده. هشتغل فوق كل عمود عمود كده لحد ما بوصل لنهاية السطر كلها كده اهو على الاطراف كلها. طيب انا كده وصلت لنهاية السطر فوق كل عمود عمود زي ما وضحتلك. الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة وبلف القطعة بتاعتي. اوكي. هبدأ اشتغل كمان فوق كل عمود عمود بنفس الطريقة كده. تمام. هكمل بنفس الطريقة لحد ما بوصل بنهاية السطر وبرتفع بالقصر لحد ما بتوصلي للطول الزونت او الطاقية اللي انتي محتاجاها، على حسب الطول بتاعك او كبر الطاقية محتاجاها قد ايه، بناء عليها بترتفعي بالقصر. هرتفع بالقصر وهنرجع مع بعض نقفل الجزء بتاعنا. طيب انا كده ارتفعت بالاسطر لحد ما وصلت لطول الزونت اللي انا محتاجاه. الخطوة اللي بعد كده هبدأ ان انا اقفل الجزء ده كده. هنقفله بغرزة المنزلقة. اوكي. انا بدخل في الغرزة والغرزة المقابلة. دي الغرزة، دي الغرزة المقابلة، وبنبدأ اول غرزة بعملها غرزة حشو علشان اثبت القطعة بتاعتنا. بعد كده هنبدأ نشتغل على الطرف كله غرزة المنزلقة. طيب انا قفلت الجزء كله كده وقصيت الخيط بتاعي. الخطوة اللي بعد كده اهو بنقلب القطعة كده بتاعتنا بالشكل ده بحيث يدينا شكل الزونت. وادي الجاكيت بتاعنا. تمام. ادي الزونت وادي الجسم بتاع الجاكيت. تمام. الخطوات اللي بعد كده بتبدأي بتحددي مكان الازرار ايا يكن انت عايزة الازرار بتاعتك فين. تمام. بتحدديها كده وبتركبي الازرار بتاعتك. هوضحها لك دلوقتي. بنجيب الخيط والابرة العاديين، فانا هنا هحط الزرار في الجزء ده كده. تمام. عند الكولة وببدأ اثبت الزرار بتاعي عادي.
حبيت اوضحه لكم بلون مختلف علشان يبقى واضح. طبعا انت بتثبتيه بنفس اللون بتاع الخيط بتاع الجاكيت. اوكي، وبعد ما بثبتها كده ببدأ في الجزء ده كده اهو، ببدأ ان انا بعمل عقدة كده بالشكل ده وبقص الخيط بتاعي وهكرر الخطوة ديت في كل الازرار اللي جاية بعد كده. طيب انا كده ركبت الازرار، وبتحددي اماكن الازرار زي ما انت حابة. والشكل النهائي للجاكيت بتاعنا بقى معانا بالشكل ده. ادي شكل الزونت وادي الجاكيت والاكمام. شكل النهائي بقى معانا بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الجاكيت بكل سهولة. ودلوقتي وصلنا مع بعض نهاية الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل الجاكيت بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي لينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. متنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي لينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.